ترك يا إنسان بتعيش الغم وبتعيش الهم وبتعيش الحزن وبتعيش العسر على أشد مستوياته، لكن اعترف بذنبك واعترف بظلمك على نفسك وعد إلى الله سبحانه وتعالى، فوالله لن ينجيك أحد إلا الله سبحانه وتعالى. فأنت في دنيا الله وأنت في ملك الله وأنت تحت تدبير الله، لا تنظر إلى أحد ولا تنظر حتى إلى نفسك وإلى شطارتك، انظر فقط إلى قدرة الله سبحانه وتعالى على تبديل الأحوال. وليطر رجائك، الله سبحانه وتعالى يحب العبد اللحوح، الله سبحانه وتعالى يحب العبد أن يسأل وأن ينكسر إليه وبين يديه. فإن مع العسر يسرا، إن مع العسر يسرا، وإن طالت واشتدت وجاء الضيق ثق أن الفرج قريب جدا. أنت يا إنسان في حاجة ماسة إلى الله سبحانه وتعالى، فاعد إلى الله في كل حين وترقب التياسير وانتظر التباشير.